السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنسمع هاد اليومين على سعد المجرد، هاد الخبار هادي اللي ما تبقاوش تسناو، لانه اكيدة انه هو مشدود. المغاربة خاصكم تمشيو للقنصليه وتحتجوا، لان هذا ولد بلادكم وخاصكم تدافعوا عليه. ما نبقاوش نتسناو حتى يغرق، لان الولد الا ما وقفتوش معاه غادي يغرق، وحنا عارفين شنو كاين. المراة غير العائلة غير واحد عايرها وقال لها حماره، ويتش انا عارف هذاك الولد ما يمكنش يكون بديك السذاجة، هو عارف شي حاجة تما اللي ماشي طبيعية، لانه هو عارف هنا، عارف لانه عاش في الميريكان وكان جا عندنا هنايا، وكان جا في علاء الدين ملي كان مجوج بالمراة الهندية ديالو اللي كان واخد. so ما كنظنش هذاك الولد انه ما تيفهمش، او لا شي واحد بغى يصطاد في المية العكره وغرق هذاك الولد. so الله يخليكم المغاربة، ما تبقاوش حكا كان خصو يتزوج، حكا وقيلا دارها، حكا ها نساو، ما تبقاوش تزيدوا تنتوما في الطين بله. الا فيكم شي نفس وفيكم شي رجوله وفيكم شي انوثه وفيكم شي حب ديال الولاد البلاد، هي تنوضوا توقفوا مع هذاك الولد وتمشيو جهة القنصليه وديروا دوك الفوضات ديالكم ديروهم عليه، وتخرجوا هذاك الولد وتحاولوا انكم ديروا ال maximum ديالكم انكم باش يعرفوا بان راه ولاد بلادكم عزاز عليكم، ما كتستهونوش بهم وتخليهم يغرقوا. ولا نزهه ولا اي، الله يخليك اي حاجة محتاجاها قوليها لينا هنا، نقدروا نطلعوا لعندك حتى لفرنسا، نقدروا نطلعوا حتى لفرنسا، صدقيني اي حاجة. وانا غادي نحاول نشوف من جهتي هنا المغاربة ونشوف واش نقدروا نمشيو للقنصليه هنا ديال فرنسا، نشوفوا شنو واقع، واخا غير 4 ولا 5 ولا 10 بنادم انه يتجمع ويشوف هادشي اللي واقع لهاد الولد اللي راه هو ماشي وحداني، ماشي بوحدو، راه 40 مليون ديال البشر، ماشي بوحدو. سمعتوني المغاربة؟ نوضوا، هادي هي وقتكم فين غادي تنوضوا توقفوا مع ولد بلادكم، ما تبقوش كتفرجوا ونفس الفيديو كيعاودوا 70,000 واحد باش يديروا ال viewers. الا فيكم شي نفس نوضوا وقفوا مع ولد بلادكم، ما تبقاوش كتسناو كديروا في الفيديوهات الخاويين، ديروا في الفيديوهات الخاويين. حنا عارفين بان داك الدري راه ما دارهاش وما غادش يديرها، حيت وحده غا شاف فيها شوفها ماشي هي هذيك، تقول لي محقا ضرني مخيا، عقدني داكشي علاش حرا لا قالت لهم حقا قال لي بزز ولا ضربني ولا دفعني ولا يغرق فيها. وما كنظنوش كيف ما قلت لكم هو بديك السذاجة اللي ما يمكنش ما يديرهاش، وماشي هو ماشي ديالته ما يديرهاش. هذه شي حاجة تمايا كيكلوش وبنادم وانتم ساكتين عليه وخدامين من بعيد كتشوفوا. الله يخليكم اخوتي المغاربة، الله يرضي عليكم، عاوتاني الله يرحم والديكم. نوضوا شوفوا هذاك الدري كيفاش غتوقفوا معاه، وكيفاش بنادم غير يتلم عليه، راه قال لك الحمية كتغلب السبع. ما تستاهونوش بهذا الشيء، لان هذاك الدري غادي يروح في غيمشي ما بين الرجلين، سمعتوني؟ هذاك الدري غادي يمشي ما بين الرجلين. حنا راه عارفين هو ما دايرهاش وما يمكنش يكون هو بديك السذاجة غادي يديرها، ولكن اللي كيبغي يغرق شي واحد كيبغي يكذب عليه حنا مجربين وعارفين. تلفاق التهم ساهل والكذوب ساهل. الله يرضي عليكم الا ما نوضوا وقفوا معاه، ونوضوا ديروا الفوضات، ونوضوا ديروا داك المشي ديالكم وداك الروينه اللي كديروا ديروها على ولد بلادكم، راه كيستاهل، راه كيستاهل انه توقفوا معاه. خليو كوزينتنا، خليو داكشي بيناتنا لداخل، ولكن ملي راه قلت لكم انا وخويا على ولد عمي وانا ولد عمي على الغريب، سمعتوني؟ وعاوتاني لاله نزهه الركراكي الله يرضي عليك، اي حاجة بغيتيها مني راه ماشي الله يخليك، اي انا ماشي شغلي، انا كندير اللي عليا وكل واحد يخلصو الله. اي حاجة لالا بغيتيها من هنا او لا محتاجاها او لا اللي وصل هذا الفيديو او لا قدر يوصلوا ليها، اي حاجة بغيتيها منا حنا المغاربه، حنا مستعدين. انا بعدا كندوي على راسي. الله يرضي عليك والله يفك وحيلو، الله يبين الحق، الله يبين الحق، والله يجيب لك وليدك سالم، الله يفك وحيلو ويجيبو لك سالم، ولا يضرك في كبدتك، لان حنا كنعرفوا كيفاش الكبده، كيفاش الواحد كيحس بها. سمعتوني؟ وهذوك اللي بغاو يخطبوا لي ويتزوجوا لي، تيخرج ان شاء الله ويجيبوا لي باش ما يبقاش يتشد وما يبقاش خاصو، لان اللي فيه الاولى راه واخا يكون مجوج ب10. تفكروا تخمموا. وهداك السيد راه عاش في الميريكان وعاش في فرنسا وعاش في الميريكان بزاف، وعارف راه ما يمكنش، والقانون ديال الميريكان راه وقح من ديال فرنسا. سمعتوني؟ الله يرضي عليكم. وهذا نهار الجمعه، ما تخليوش هذاك الولد، ما وقفوا معاه غير بالاضعف الايمان، وما كنتم توقفوا قدام القنصليه كي كتوقفوا قدام الدوائر الحكوميه. الله يرضي عليكم. هذه وحده غادي تبين بان كنتم واش القلب على القلب ولا اللي غرق، حنا ماشي شغلنا فيه. وما تقولوش حنا بعاد، لان الا بغيتونا في اي بلاصة عاوتاني قولوا لنا شنو نديرو معاكم. سمعتوني؟ وانا ما غادش ندوي هاد المره، ما بقيتش بغيت نتجه كاع للحكومه، لان حنا المغاربة قادين بشغلنا، حنا المغاربة قادين بشغلنا، ماشي مشكل. كان حنا حمام وقاد بحومه. الحكومة راه ماشي حزاره، فانا كنطلبكم نتوما، الحكومة راه بزز منها، sinon يضرقوا علينا كمامرهم، ما عندنا ما نديرو بيهم. راه الله ينجيك من المزيان الى دار. سمعتوني؟ الله ينجيك من المزيان الى دار. انا كندوي معاكم نتوما المغاربة اللي بحالي بحالكم، ويمكن كنا ضحية مازال. انا كنتحرى، انا كنتحرى، ويمكن اخطر شيء ان المزيان يدور ويعرف واحد كان كيضحك عليه، وتشوف الوجه الاخر. والله النعاس ما تبقى تنعسوا. نعلمكم انكم تستهونوا بالمغاربه وتستهونوا بالمغربيات. تستهونوا بالمغاربه وتستهونوا بالمغربيات وبالذكاء ديال المغاربة، ويتعاير بنادم على قبلكم بالشي اللي كاين، والديه وجدو وجد جدودو كيتعايروا على قبلكم. وانا مازال صابره، كنصب، مازال صابره، مازال حاطه شوية ديال الصبر في الجنب. ويزغبكم سيدي ربي وما تجاوبوش، وتشوفوا مني الوجه الاخر. سمعتوني اللي تعايرت على قبلكم؟ انتم هما اللي انتم راه وقح من اللي كيعطي 100 درهم، وقيله مازال اللي كيعطي 100 درهم راه باين المصيبة اللي ما كيعطيش 100 درهم، التماسيح والعفاريت وجهها ظهر لك في الضبوعه. المصيبة هي اللي بنادم كيكون كيحشي لك من التحت، هذيك هي المصيبة. ولكن دابا الهضرة قبل وما يمكنش. الا كيفهموا المغاربة راه كيعرفوني علاش كندوي، باش تعرفوني بان انا راه من جهة. واخطر شيء انني نعرف شي واحد بعدا انا كندوي على راسي يضحك عليا، يا ويلو مني، يا ويلو مني. سمعتوني؟ وتا دابا انا كندوي غير بالادب لحد يومنا، انا غا لان بنادم اللي كيدير لك بحال هكا بحال هكا الوقت اللي كان باغيك، الله يعني غنتسارع على عباد الله نقول لك ولا سمحي لي ولا شنو؟ تركبوني شمريرو تضحكوا عليا؟ non، ما نسمحش لكم تضحكوا عليا، ما نسمحش لكم تضحكوا عليا وتضحكوا على المغاربة كلهم، لان ما يمكنش. وهذا ال message لواحد السيد راه. راه شفتك، راه قريتي الميساجات ديالي وقريتي الفيديوهات، صيفطهم لك personnel ليك، وباقي كنتسناك. ولا صافي ساليتو ولا شنو؟ شنو هادشي؟ شنو واقع؟ شنو واقع؟ انا راه واقيلا غندي على عباد الله كلها، نقول لها سمحي لي كنت غالطه، كنت غالطه. معقول يكون بنادم بهاد المصيبه يكون خطير لهاد الدرجه؟ معقول يكون بحال هكا بنادم خطير لهاد الدرجة هادي؟ ها معقول بنادم يكون؟ نتوما شنو كديروا؟ كتفرقوا في la tarte ولا اش كديروا؟ ها الكيكه كتفرق ولا شنو؟ لان بنادم كيشتو كيعاون في الميريكان وبلادو كتموت بالكعز. ما عرفت، يمكن انا غالطه، يمكن باقي انا ما كنتسرعش. المهم اولاد بلادي، الله يرضي عليكم، مازال ما عرفتونيش على حقيقتي. يمكن غلطنا ببعضياتنا بزاف، انا غلطت وانتم غلطتوا، والله يسامح على كل واحد. ومن بعد غتبان الحقيقة، ولا بانت الحقيقة راه غتعرفوني على حقيقتي ديال بصح، تعرفوني على حقيقتي ديال بصح. راه قلت لكم انا حره، ما كنتباع ما كنتشرى، والوقت كفيل باش يوريكم. وكنتمنى ما نكونش غالطه، لان يا ويل لا كنت غالطه. ماشي غالطه مضحوك عليا، قال غالطه، non non خطر. مازال ما نكونش عارفه، ماشي من ري، لا ما نظنهاش، non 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 ما نظنش، ما نظنش. المهم الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، وقفوا مع داك الولد ونوض اخوتي، الله يرضي عليكم. راه دابا حنا المغاربة كندافعوا على روسنا بروسنا. انا هادشي راه استنتجتو شوية. نوض اخوتي، راه كنوقفوا مع روسنا لروسنا، مع خوتنا مات بانا ومنا وخلانا يتامى، حنا كندافعوا على روسنا. خاصنا شي خو كبير اللي نثيقوا فيه ونقولوا ليه خونا دير هادي ودير هادي، راه حنا محتاجين. راه استنتجت هذيك، راه بدات كتدخل ليا شوية المخي دير حنا يتامى وخاصنا ندبروا عمنا على بعضياتنا، ندوو على بعضياتنا ونوضو نشوفوا على بعضياتنا. ولا بغا ولد الجيران ياكل لينا حقنا، نوضو نخليو ضاربوه. سمعتوني؟ يلا والله يرضي عليكم، ما تخليوش هذاك الدري غير معنويا، ماشي تا هو ولا كشي قسم لي الله غادي يشوف، ولكن ما تخليوش هذوك الناس انهم يتكرفسوا عليه، لانه غادي يمشي في الرجلين الا ما وقفتوش معاه. الله يرضي عليكم، سيروا جيت القنصليه وديروا داكشي اللي بغيتو، اللي قديتو عليه ديروه، والله يفك وحيلو. ها انت يا لاله نزهه، الله يرضي عليك باي شي بغيتي اختي، ولا اي شي نقدروا نعاونوك من هنايا قوليها لينا. الله يرضي عليك اختي، راه غير من القلب، راه ما بغينا والو منك. الله يرضي عليك، هذاك راه بحال اخونا وولدنا وكل شيء. الله يرضي عليكم اخوتي، وتوقفوا مع داك الولد وديروا دوك الفيديوهات ديال الضجات بحال اللي درتوا لهاديك الدريه ديال السعودية، كثار منه ديروا، لانه كيستاهل هذاك الدري حرام. OK، الله يعاونكم وجمعه مباركة، والله يسمعنا خير عليه والهلا يحشمنا، والله يعمل سيد ربي وهاد نهار الجمعة نكون غالطه، ما نكونش عندي الحق، يكون عندي الحق نكون غالطه ولا ما فاهماش مزيان، فاهماش مزيان، لان الا كنت بصح نيت تضحك عليا راه مصيبة. يلا اخوتي، الله يعاونكم والله يسهل عليكم. بسلامه، نهاركم باركم سعود.